كلاعب الوداد، الوداد في 2006 كنت تلقيت واحد العرض مغري في ذاك الوقت، وكان وقع ليا ان بتي سوسي مع مسؤولين ديال لا سيما مع فخير. كان وقع ليا واحد ان بتي بروبليم في بلجيكا. كان في لافاز دو بريباراسيون من مورا لاكاف وكان وقعوا ماشي مشكل، وقع غير واحد سوء تفاهم، واللي وصل الهضره لمحمد وصلها ليه غلطه، وكان شويه انفعل ولقاني حتى انا كنت منفعل، ووصلنا لواحد لغه ما كانش خصها تكون، ولكن كيبقى ديما داك لو ريسبي توتال ما بيني وما بين داك الشخص، لانه كنحترمه بزاف. ومحمد فخير كنعتبروش مدرب، كنعتبرو خويا كبير، يعني ما الى يومنا هذا ما منعنيش، لانه اوطون كو داك لو بروبليم وقع وبغيت انا هضرت مع كونولين بالحاج، قلت له غادي نمشي ما نبقاش في الجيش، وما جاوبنيش حيت هما ديجا عارفين شنو واقع وما قالوش ليا انا. يعني هادو من بين الاسرار ديال الفريق، انا داك ما يمكنش ليا نقولها للراي العام، كيبقى سي لا كويزين انترن. وفي ذاك الوقيته كان دارت بانه واش لا غادي نفاصل مع فريق الجيش الملكي، وجاني العرض مني مشيت عند المسؤولين الجيش كوم كوا انا راه شنو ما بغاوش لي فار، ما بغاوش، ولكن سا طون بيان لانه ما مشيتش وبقيت في الجيش وكملت العمل ديالي ولا ميسيون ديالي، لانه كتب الله سبحانه وتعالى انه غنمشي نلعب في الوداد، راه غادي نمشي نلعب في الوداد، ولا نلعب في الرجاء راه غنلعب في الرجاء. مي هذا كيبقى قدر الله سبحانه وتعالى، ما سهلش الله. ما عمر كان شي عرض بتاتا. نقدر نقول لك ما كنتش محظوظ انني نتواجد في المنتخب، لانه كنت واحد لا جينيراسيون كانت متميزه. نقدر نقول لك ما خديتش الفرصه ديالي لانه كانوا دي ديفونسور على هوتور ديال انهم يحملوا القميص الوطني، واللي شرفوا الكره المغربيه، واغلبهم منهم النيبت يعني لعبوا محافل اوروبيه لي فينال ديال الشامبيونز ليغ، وكان لاعبين اللي في المستوى الكبير. نقدر نقول لك ما خديتش الفرصه، ولكن ما كنتش محظوظ انني جيت في واحد الوقيته اللي كانوا دي تري بون ديفونسور سونترال في المغرب، لا سيما الدراري اللي كانوا كيلعبوا في البطوله، ولا كذلك خارج كوم دي بروفيسيونيل. ولكن لابد على انه لي جوور اللي كيكونوا كلي كنقولوا كلي، راه كنعرف اكزاكتومون شنو بغيت نقول في الفروق الوطنيه، وكتكون لا بريستاسيون ديالهم مزيانه، ماشي داك اللعاب اللي كيطلع وكيهبط لا كتلقى ديما داك اللعاب غادي في داك لو ميم نيفو. لانه ساعدتني انا داك ليجيان دو في ديالي، ساعدتني انني كنت ديما غادي مزيان، سي غار فين كتلقى واش لا ضعيف في الماتش، حتى لا كنت ناقص في شي ماتش ما كنبانش، لانه حتى الادوار ديال الدراري اللي كانوا معايا كانوا كيخليوك تبان على هوتور، فما ساعدنيش المنتخب. لا سيما لو مومون اللي حسيت انني تظلمت فيه هو في 2006 في اخر يعني في الاقصائيات ديال لاكوب دافريك في مصر، وحنا كنا خدينا لاكاف، كان محمد فخير هو اللي كان، وما لعبت حتى مباراه. ربي سبحانه وتعالى ملي كيبغي ينصفك كينصفك امام الملأ. فمن مورا لاكوب دافريك لعبنا سوبر كوب مع من لعبناها مع الاهلي في مصر. فالمباراه اللي دارت الجيش مع الاهلي تاريخيه ما عمرها تنسى، لانه رغم اننا خسرنا في الضربات الترجيحيه في الاخير، فالماتش كانت العناصر العسكريه كانت في المستوى الكبير. شوبير اللي كان معلق في ذاك المباراه، ليكس غارديان ديال المنتخب، ف عطى حق وشلا، الا ما كانوش تعطاه خلال المنتخب من طرف المنتخب انه ياخذ الفرصه ديالو، فتعطاه مع سي شوبير انه قال بالحرف انه حرام. وشلا كان في دكه الاحتياط ديال فريق المنتخب الوطني في اقصائيات افريقيا وما يلعبش، لانه قدمت واحد المباراه كانت في المستوى الكبير، وماشي غير وشلا، جميع العناصر اللي كانت حاضره في المباراه اداو
مباراة في المستوى الكبير، كتبقى الضربات الترجيحية داخلة في الخانة ديال الحظ وصافي. البطولة الوطنية، أي لاعب في أي فريق باش يكون يقدر ينقش الاسم ديالو بحروف من ذهب في البطولة، خصو يكون بارمي لي ميور في لي كلاسيكو. ملي كنقول الكلاسيكو ما بين الرجاء والوداد الجيش، خصك تكون بارمي لي ميور. فجميع المباريات اللي كنت كنلعب مع الرجاء والوداد، لا سيما مع الرجاء، كانت كتكون حارقه بزاف، لدرجه انه واحد الوقيته انا كان عندي الشعر وكنت كنقرع باش نخلع عباد الله، كنقرع باش ندخل نلعب. كنت خصيصا في جميع المباريات ديال الرجاء كنقرع، ديال الوداد كنقرع حتى ندخل التيران. سي ان ديفي مع نفسي. انا كنت كنضارب مع راسي باش انني نكون بارمي لي ميور، ولكن في نطاق الكره. خا كنت كنتسب في لي غادا، ولكن بالنسبه ليا سي ان جوا، لانه كنعرف الجمهور الرجاء والوداد مع كامل احترامي ليهم، انهم كانوا كيعايروك بكثرة ما كيبغيوك، ماشي كيعايروك كلاعب ضعيف ولا مستوى ضعيف ولا لا، كانوا كيحاولوا ما امكن باش يخرجوك من المباراة. ولكن راه كانوا غالطين، كانوا كيدخلوني في المباراة، لانه لو لقيت كانوا ذكيين ما يهضروش نقدر نخرج من المباراة، لانه واش لا مع التحفيز عاد يوليو فيه 10. لقيت داك الجو اللي انا كنبغي نلعب فيه، لانه فما بالك انك كتلعب مع جمهور 80,000 كتسبك. ولكن جامي دو مافي عمري عقلت على نفسي وخا حتى لداخل انني قزمت ولا خاصمت ولا عايرت جمهور ديال مدينة الدار البيضاء. جامي دو مافي ما عايرت شي واحد، وخا كنت عاير، لانه هما من حقهم يعايروني، لانه كيخلصوا واحد التذكيره ديال الملعب. الانسان كيدخل المدرجات باش يفرغ داك الكبت الكروي ديالو، فانا خصني نكون كنلبي داك الطلب ديال داك المتعطش. فكناخذها بواحد الطريقه اللي هي زوينه وسلسه ورياضيه وكنتقبلها، ولكن جامي دو مافي ما قللت الاحترام على شي واحد من الجماهير ولا سبيتو، وبقى الاحترام بيني وبين هاد الناس اللي يعني كنقدرهم وحاطهم في واحد المرتبه عاليه. فالمده هي 20 سنه اللي لعبت في القسم الوطني الاول. بديت في 89 وساليت في 2010. فالمهاجمين اللي كانوا دو تري بونز اتاكون. الشوح كان في طنجة من بين المهاجمين اللي كان خطير جدا، كان كيلعب في فريق ديال جمعية الحليب. كان البدراوي، كان فرتوش، كان ناظر، كان مباي وصنداو. كانوا عدد كتير من المهاجمين اللي كانوا ذو مستوى عالي جدا. هاد المهاجمين يعني اكتريتهم يعني كنت في القامه كيبانوا ديما طول مني، لانه انا متر 76 تنبان جوار مويان، مي بارابور ان ديفونسور سونترال دابا خصو يكون 80 الفوق، لانه هذيك لاطاي ديالو كتعاونو باش انه يربح النزالات الهوائيه وداكشي. ف واخا مويان كاينش كيديها شي واحد في السماء لا السماء لا الارض. ولكن كاين واحد لوبسيون، شنو هي انا قد ولا قلت انا قدرت نحط واحد الشخصيه ديالي في البطوله باش بالاغريسيفيتي دون لو جو. كنت شويه قاصح بزاف، ماشي شويه بزاف، كنت قاصح بزاف. كان داك لونغاجمون فيزيك. انا دابا كنبقى نتفرج دابا حاليا كنطرح السؤال كنقول لكم كان الفار في وقيتنا كره ما عمري لعبت شي ماتش انا، يعني داكشي اللي كنت كندير كان دابا الفار ما نقدرش نكون وصلت لهذا لو نيفو اللي كنت وصلت ليه، لانه دابا الفار كتلعب معاه حاضي واش ضرب واش مي على ليبوك ما كان لا فار لا والو. غفلت طارت عينك ما كاينش. هاد لوبسيون اللي قدرت نحط انا، هذا مشروع هذا بالنسبه ليا
دوز لي واحد المده ديال 20 عام وانا خدام به اليز، صورت به فلوس بخير ولله الحمد. هذيك الشخصيه ديالي قدرت انني نتحارب مع عدد كثير من المهاجمين من الطراز العالي، واللي اخرهم كان هو مصطفى بيضودان اللي كنا العافيه مع ليسانس ما كاينش. دابا حسين اوشلا ما كاينش في البطوله. علاش ما كاينش؟ لانه شرحتها لك بالفار. دابا كاينه حتى لو جو الي ديفيرون ماتنو. دابا لا كونستركسيون كتكون باغ ديغيير، خصنا دي ديفونسور تكنيكمون خصهم يكونوا تري فور، تري فور. صافي دير ملي كتجي دابا كتلقى شكون هو اللاعب دابا اللي حاليا في البطوله باقي عنده شويه لاغريسيفيتي، راه هو الترابي هو الديفونسور اللي اغريسيف. دابا كيبان لك كيعض في سنانه، انت ما باش تعض في سنانك راه خصك تكون فايق بكري. ف لي ديفونسور كيلعبوا الكره اكثر ما هي لاغريسيفيتي وداك لو غان دو دويل ما بقاش، حيت سي ان جو دو زون. دابا قبل ما كانش لو جو دو زون، كاين ستوبور مع لاتاكون كيتبعوا واخا يطلع حتى الكورنير تيتبعوا ماركاج ستريكت، كيبقى داك لو كوفرور. دابا نو، دابا ولات لا زون، ولات فيك كوفرور ولات فيك ستوبور على حساب. صافي دو حتى بارابور يعني لانيماسيون اللي ولينا كنحطوا عليها اننا نخدموا بها في المباريات وداكشي، وليتي كتشوف داك لي ديفونسور كلاس، مثال بانون، مثال اسماعيل بن مقدام، مثال عدد كثير من المدافعين وليتي كتشوفهم في الاناقه الكرويه اكثر من شويه لاغريسيفيتي دون لو جو. فبالطبع نادي القنيطري من بين الفروق اللي نقدر نشتغل فيها السنه الجايه ان شاء الله، واخا يعني كتر لاغاط، لانه لاغاط كيكتر ملي كتكون كتجي كتبغي تشتغل في واحد المكان، ولكن الناس كيعرفوا على انه ما كيشكوش في لا كومبيتونس كثر ما كيشكوا على انه شحال من باب غيتسد. فهذاك السدان ديال البيبان كيقدر يزعج بزاف ديال الناس اللي كيبقاو يقولوا صغيره وكبيره وشلاجه خدم في الكاك واحد النهار وهرب. فهذه التوضيح اللي ما عارفينش الناس. فالنادي القنيطري كنت اشتغلت فيه في العهد ديال ودود كان هو لو بريزيدون في النادي القنيطري ما كتجمعنيش به شي حاجه اكثر ما كتجمعني بحال اي فريق في المغرب، فريق اللي عنده تاريخ واللي اي واحد من الواجب عليه انه يحترم هذاك الفريق. دوزت مده ديال 20 عام فريق الجيش الملكي، دوزت عدد كثير من المدربين، واللي خديت داك لومو انني عصرت، خليت غير مزيان وحيدت الخايب. فكاينين بزاف ديال المدربين في شاك كوتي، كاين لو ميور اونترينور سور لو كوتي بسيشيك، كاين لو ميور اونترينور سور تيران ترافاي تاكتيك، كاين لو ميور اونترينور اللي نجح وما كان كيدير والو، لانه لقى واحد المجموعه اللي هي متجانسه ودارت النتائج بوحدها. فحتى داك انك تكون ظريف هي مزيانه، تكون تاكتيسيان مزيانه، تكون ان انترينور دو بيرسوناليتي حتى هي مزيانه. فبزاف ديال النقاط كيخصهم يكونوا في مدرب باش ينجح. راه حتى انا نعطيك الاسماء، حتى انك تجلس مع الدراري ودير اون سيونس، ماشي سيونس دونترينمون، اون سيونس مع الدراري فيها الضحك والتكركير. صافي دير شنو الضحك والتكركير؟ صافي دير لو جوار. انا دزت لعاب، كنعرف كيسكو صافي دير ان جوار، كنعرف شنو هو اللعاب، كنعرف شنو كيبغي اللعاب، كنعرف وقتاش خصك تزير اللعاب، وقتاش خصك تطلق اللعاب، وقتاش خصك تضرب اللعاب، وقتاش خصك تعنق اللعاب. صافي دير هاد لي تايمينغ. الا ما كتعرفش انك يكون عندك لو بون مومون انك تيوتيليزي شاك حويجه في هاد الحويجات، فعندي اليقين انك ما غاديش تنجح. كيبقى ويلسون الله يرحمه بارمي لي زونترينور اللي تعلمت منهم انه كيعرف كيفاش يدخلك في الماتش. تعلمت من فيريرا لونترينور اللي كاين في قطر البرتغالي انه كيفاش خصك توقف في التيران. تعلمت من محمد فخير تو سكي تاكتيك سور تيران، اورغانيزاسيون، انيماسيون، اي تو سكي حساب، كالكول. تعلمته من السي فخير. تعلمت من عند دي بيرو كيفاش ترافق اللاعب، كيفاش تتعاون مع اللعاب.
سا فو دير شاك اونترينور داز، وما ننساش المرحوم فاريا، لانه لو سول الاول مدرب اللي عطاني الفرصه ديالي، واخا كان مشى وعاود رجع، لانه كان داك انطونيو انجيليلو هو اللي طلعنا من لي زيسبوار. مي مع فاريا هو المدرب اللي عطانا الثقه، هو اللي حلينا، هو اللي عطانا السوارت باش نحلوا داك المكانه، وانك تكون تيتولير في واحد المجموعه ديال اللاعبين اللي دوزوا التاريخ ديال فريق الجيش الملكي. فهادو كاملين اللي باقي في الحياه، اللي طول لي العمر واللي مات الله يرحمه في هذا النهار، انهم عاونوا وشلا، وهما اللي قدروا انهم يحطوا ليه واحد الاسم في الساحه الوطنيه كلاعب سابق، واللي حمل الالوان ديال فريق الجيش الملكي بعدد كثير من الالقاب. فهو التشويش، الا جيتي تقلب في المنجد ما غتلقاش ليه مكانه في الشرح ديالو. التشويش واحد الكلمه صنعوها الفاشلين، سافو دير انه كتجي كتلوح اللوم ديالك على واحد الاشخاص على الاكستيريور دو تيران. التشويش واش هو حكم، واش هو بالون، واش هو برا، واش هو لاعب، واش هو جمهور، واش هو سيونس دونطريمون، واش هو المرافق ديالك، شنو هو التشويش. ما نجحتش كيشوشوا عليا، واش ما نجحتيش كانوا كيشوشوا عليك، واش هما اللي كانوا كيديروا التشكيله، ولا هما اللي كانوا كيديروا لي سيونس دونطريمون، ولا هما اللي كانوا كيضربوا لك السانتر، ولا هما اللي كانوا كتعطاهم التعليمات سور تيران وما كانوش كيطبقوها. فهاد الكلمه ديال التشويش انا جو سوي كونتر، رغم انه جامي دو مافي، انا جامي دو مافي ما نطقت بهاد الكلمه، ونتحدى شي واحد يجي شي نهار شي انترفيو ما نجحتش كانوا كيشوشوا عليا. ما كايناش هاد الكلمه هادي. دابا الجمهور ديال الجيش باش ما نخلطوش، الجمهور ديال الجيش ما كيقولش واش لا كيشوش على الفريق. انا نقول لك لي زونطرينور اللي دازوا فريق الجيش الملكي كيقولوا واش لا كيشوش على فريق الجيش الملكي. انا باش نصحح لهم، هاد فريق الجيش الملكي اللي انا لعبت فيه ودوزت فيه عدد كثير من الوقت، ما غنهربش منه. كون بغيت نبقى في الجيش كون بقيت فيه في 2013، ولا بغيتي تعرف على انه السبب ديال واش لا ما انطلقش وهما بزاف ديال الاسئله كتبوزي الناس، ما تنساوش بانه واش لا كان في السلك الدركي، كنت جندارم، كان كيطبق عليا القانون كجميع الدركيين. كيقولوا لك اجي تدخل السونتر غتجي تدخل السونتر، سير تخرج من السونتر تخرج من السونتر. انت كنتي انسان مسير ماشي مخير. انا نعطيك باش تفهم معايا انه في 2013 انا جايك 2013 كنت حققت الصعود مع فريق الجمعيه السلويه، وفي ديك السنه كنت لعبت الدومي فينال مع فريق الجيش الملكي في كاس العرش، لدرجه اننا وصلنا حتى لضربات الجزاء وخسرنا في ضربات الجزاء. كنت مع الحسيمه ولعبت ضد فريق الجيش الملكي وانتصرت على فريق الجيش الملكي. واش لا ما عندوش الحق انه يفرح بخدمته وبالعمل ديالو واخا لعب مع فرقتي؟ جيلو دغوا انني نفرح، حيت انا ملي غنكون كنلعب ضد فريق الجيش الملكي وكننتصر عليه فسي تان غلواغ بالنسبه ليا، سي دلا فيغتي انه فريق الجيش الملكي يقدر ينجب ابن كلاعب وحقق الالقاب، ويقدر ينجب كمدرب وكينتصر على الفريق الام ديالو. فهاد الحويجات هادو ما غيفهموهمش الا اللي كيخدم العقل ديالو. ففريق الجيش الملكي ملي حققت الصعود في 2013 كان عندي ان دوزيام بروجي مع فريق المغرب التطواني، كانوا يلا فازوا بالبطوله الاولى، وكان عزيز العمري هو المدرب على راس اللائحه التقنيه. فطلب مني الحاج ابرون الله يطول لي العمر هو ولدو عماد انني نجي نشتغل معاهم من مورا داك الصعود، نشتغل معاهم في ان كونطرا ديفيرون. اول مره غندير واحد العقد مختلف على جميع العقود اللي درت، انه العام الاول غتكون ادجوان مع العمري، والعام الثاني انت هو المدرب في كونطرا. فدخلت درت الانتدابات هي باش جبت زنيتي، جبت عدد كثير من اللاعبين. كنت اول لاعب غنجيبه هو بالرحمه، ما كيعرفو حتى واحد، جبته مسلا، جبت سكوما الوداد هو وجلال الداودي جاو،
الزكرومي، هادو كاع لاعبين استقطبتهم باش انني نفورسي نقويو الفريق بداك التشكيله اللي كانت فيه، لانه كان فريق الجيش الملكي في 2013 خدا الرتبه الثالثه بواحد لو نيفو المستوى اللي كان جد متميز. فبالنسبه ليا دخلت فريق الجيش الملكي فاذا بي كنعرف كنسمع بانه جا الميلاني. دابا انا ما بقيتش اونترينور برينسيبال ولا الميلاني هو اللي غادي يكون المدرب، فتماك غادي تبدا المناوشات وغتبدا الحرب على انني خصني نمشي في حالاتي، ومن خلاله خرجت من الجدارميه بزز، خرجت من الجدارميه باش نشتغل كمدرب حر ديال نفسي، انني نمشي نشتغل. شوف بالنسبه لفريق الجيش الملكي وهذه المده اللي طولات انه ما وصلش للمنصه ديال التتويج، انا كتبان ليا غير كاين واحد الخطا في واحد لا فورمول. بارفو كضرب واحد الحساب وداك التوتاليتي اللي عندك ما كتخرج لك يا اما ناقصه ولا زايده. هي شي حاجه اللي ماشي هي ديك، حيت كاين فرق كبير بين ما باغيش وما عارفش. راه ماشي بحال هادو. ما باغيش هي انك كدير جميع الاشياء باش انك ما تنجحش، مي ما عارفش راك انت باغي تنجح ولكن هي كتزباليها في شي حاجه. فالمسؤولين ديال فريق الجيش الملكي ما عارفينش، ماشي ما باغيينش، حيت ما يمكنش شي واحد بحال فريق الجيش الملكي انه ما يبغيش يوصل للمنصه ديال التتويج. هي طولات وفريق والجمهور يعني يعاني الامرين من هذه النقطه، واللي كنتفهموا لانه حتى حنا واخا بعاد توحشنا نشوفوا فريق الجيش الملكي في منصه التتويج. اقسم بالله الا توحشنا نشوفوه لاعب دومي فينال، لاعب فينال وكيتضارب والدراري فرحانين. يعني هذيك الفرحه لا تتقدر باي شيء انك تدخلها على شحال من دار ماشي غير في الرباط، راه في المغرب كامل، لانه فريق الجيش الملكي راه الجمهور ديالو من طنجه حتى للقويره.